متابعيني الأعزاء، سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا طاجن رز المعمر. دول عبارة عن 2 كوباية رز مغسولين كويس متصفيين. حطيتهم في طاجن بالشكل ده، ومعاهم 2 معلقة سمنة بلدي، وتبلتهم طبعا ملح وفلفل. وجبت كيلو لبن غليته على النار، ولازم يبقى سخن مغلي. وطبعا عبارة عن 4 كوباية، لأن كل كوباية رز ليها 2 كوباية لبن، أو كوباية لبن كوباية شوربة أيا كان الموجود. وكان لازم طبعا يبقى معايا كوباية زبادي بالشكل ده، عشان بس تديني طعم اللبن الرايب، لأن الرز المعمر أساسه لبن رايب. وكمان معايا كوباية تعادل كوباية شاي كده كريمة برضو عشان الدسامة والطعم. وطبعا معلقه سمنه كمان كده من على الوش عشان يبقى محمر كده ويفقفق معانا. دخلتهم على درجه حراره 200 وطلعوا بالشكل الجميل ده. طبعا حاجه يعني بصراحه جميله، والطعم جميل جدا. وبالهنا والشفا، وما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس. واسيبكم في رعايه الله. السلام عليكم.